حكينا برشا كلام في الحصة الفارطه، برشا ناس تقلقت من الكلام تاعنا ومن الاراء نتاعنا. يمكن حستنا برشا لومنا على حراسة المرمى، برشا لومنا على لاعبين معينين، لومنا على الجامعة التونسيه، على اشخاص، لكن في الاخير احنا لومنا الكل على المنتخب الوطني التونسي ككل، وغيرة في المنتخب الوطني وعلى الراية الوطنيه. ما عندناش حتى استهداف لحتى شخص. Bon، ايمن قال كلمة مهمة ساعة شويه، قال الخور بدا يظهر، الناس كل باش تتكلم. تو ما احناش ابطال من البطوله، لكن وقت اللي احنا تكلمنا الناس كل كانت ساكته. وقت اللي احنا حكينا على كواليس خرجت ناس كذبتنا وهرسلتنا، لكن تو نفس الكواليس اللي قلناها احنا قاعده تتقال وتقال. ثم حاجات كنت نعرفها ما حبيتش نقولها وتقالت. تو ثم كواليس قاعدة تقال، احنا كنا والعباد حكيناها قالوا لنا لا وتكذبوا وغيره وغيره. تو قاعد كل شيء قاعد يخرج. تستبهلوا في الناس. صحيح، تو كل شيء تضحك على كل العباد. او كل شيء قاعد يخرج وبالسياسه بالسياسه. ثم تصريح مهم برشا اللي هو تصريح علي العابدي اللي نحب نحكي عليه من côté مختلف. تحليل التصريح نتاعهم. اللي كي قلنا راهو l'équipe nationale مقسمه، ثم ناس خرجت قالت لنا انتم اخي عايشين معاهم تكذبوا. تصريح علي العابدي كي تسمع يقول لك حبيتوا تشببوا هاكم شببتوا، ما عيطوش للعباد اللي كانت معانا، معناتها معانا ولات معانا ومش معانا. لا ما نحكيش على حرقه ويبكي، لا لا، نقصد انه اعترف ضمنيا انه l'équipe nationale مقسمه. مالك قلت لك اللي راهو القدم حبوا القدم اللي تنحاو يكونوا معاهم، ما حبوش الجدد. صحيح. هذا قالوا indirectement في وسط حديثه. هنا تفهم في نفس الوقت علاش قلت لك حرقه، خاطر تحسي معناها مفروض عليهم الشيء. ما نحكيش على حرقه مش حرقه، انا من ما هو شي يحس يعرف بينه وبين ربي سبحانه شي يحس. ليه حرقه؟ ليه قيموا لي علي العابدي في Coupe du Monde؟ تو نحكي. لا لا، حرقه هو يحس ما يحسش، حتى تقييم تقول لي قيموا لي علي العابدي في ال Coupe du Monde، راهو الملاعبي واحد ضمن المنظومه، كي تبدا المنظومة اللي معك كلها لوطه ما تنجمش تعمل ارقام وحدك. شوف اي le plus اي ما تنجمش تهز وحدك. اي نعرف. شوف حد كلنا مارينا حد احنا مش كان هو الكل، ما مش ندافع عليه كل. انا الجمعة اللي فاتت حكيت على المشاكل سواء علي العابدي ولا غيره.